لوحات قاتمة. اللوحة الأولى: المجرم الذي سيعدم هذا الصباح اشترى وردة لامرأة يوما ما. كان يوما غائما ووحده، كان يعبر الشارع الممطر حاملا وردة لا يعرفها إلا الله ومعطفه الذي سيتأرجح معه هذا الصباح. اللوحة الثانية: الطفل الذي كسر الزجاج، زجاج النافذة العالية، كان يختبر جنون الحجر، ونافذة غرفته التي ليس فيها زجاج نظرت مثله للطابق العالي ومثله قالت: يا ترى هناك في الأعلى، هناك هل من زجاج؟ اللوحة الثالثة: الفتاة التي تقف هناك وتنصب نهديها، وأحيانا تشهر عريا أزرق، كانت يوما ما طفلة لا تبيع الرمان على صدرها، تأكله مثل الآخرين في بساتين الصباح. أيام قلب امرأة. الاثنين: غاضبة كنت مثل سمكة في الشباك، عيونك كانت مرعوبة، القبلات أقل، وللنهار ضوء عملي مقيت. الثلاثاء: هاتفك لم يرن، مرات تفحصته خفية تحت المكتب، مرات قصدت المرحاض فتحت الصنبور عن آخره لأن البكاء مفتوح عن آخره والقلب الخليوي لم يرن. الأربعاء: لم تأكلي شيئا، لم تشتري كعادتك علك لمضغ الهزيمة، وحدك في البيت أطفأت النور وفي الظلام بكيت. الخميس: فليقطع الله نسل الحب وليمحق ورد المحبين، هكذا قلت لنفسك وأنت تقطعين الطريق للباص وأنت تمحقين رسائل في القلب. الجمعة: لا وقت للصلاة، بكيت فقط كي يغفر الله للقلب إشراكه المميت. السبت: لا دعوة لمرقص، لا موعد على ورق الثلاجة، قضمت ما تبقى منك ونمت عارية. الأحد: رن الهاتف أكثر من مرة، لم تجيبي كما يحدث دائما حين نغادر أنفسنا بصمت. عطر: أوصيت عطرك بي فتكة، ودميتك التي تصطاف على سريري مترا الجميلة، تضحك للموج يزبده وجعي. أوصيت عطرك بي فتكة، لا أذكر بعدك نفسي أين نسيتها، والمد يدفعني بعيدا خارج القلب في أي سماء من سماواتك السبع ضعت، لا أذكر قبلك أني كنت. أوصيت عطرك بي فتكة، لا دم لا صراخ لا أثر، أنت الجريمة كاملة يصنعها العطر.
مطر، المطر يسقط وأنا أنتظرك. المطر يكتب شيئا على بلور النافذة، هل هو اعتذارك؟ لألقاك ألبس معطفي وأحمل مظلتي، حين نفترق يعود المعطف يعرف طريقه للمشرب، المظلة تعرف صليبها خلف الباب، وحدي لا أعود، أظل هناك عاريا تحت المطر، مطرك.